عاش الملك! عاش الملك! عاش الملك! عاش الملك! عاش الملك! عاش الملك! وقفوا علينا وحده ديالو، حنا مازال كنريبوها، عندنا التصاور فيها وكنا كنأديو واجب الضريبي، ولكن من النهار اللي ريبوها ما بقاوش عقلوا علينا، ولينا كنمشيو نطالبوا بالحق ديالنا. هذا كيرميك لهذا، هذا كيرميك لهذا، ها اللي كيقول لك ما طلعتيش في ال système، كل واحد اش كيقول. دابا كنطلبوا من سيدنا يعطينا حقنا ويعطي حق ديال الناس اللي هما مضرورين، اللي عنده الحانوت تما ازيد على 40 سنة وازيد على 30 سنة وعنده تما. حنا ما كنطلبوا حتى بشي حاجة، كنطالبوا غير بالحق ديالنا وبالحوانت اللي كنا كنأديو عليها حتى الواجب الضريبي، وكنسبق ليهم كانوا حرقوا تما وعطاو لكل واحد حانوته. ولكن دابا منين بناو لهم السوق وبغاو يستافدوا، جابوا الناس برانيين من قنيطره، من كازا، من واحد الجهة سميتها الواد، كلهم استافدوا، ولكن حنايا حتى واحد فيهم ما استافد. استافدوا الناس اللي عطاو الشوا، اللي عطاو الفلوس، اللي عندهم معارف، هادو هما اللي استافدوا. اما الناس اللي ما عندهم والو اللي محتاجين في هاد الحوانت ما داو والو، ما عطاوهم والو. ما مده طويلة حنا من نهار اللي ريبوا حنا طالعين هابطين، ودرنا عده شكايات وما جاوبوناش. بان المشروع ديال سيدنا الله ينصرو، قسما بالله العظيم تشوفوا ما تقولش هذا هو المشروع ديال الملك، بانه من كثرة الفساد ومن كثرة الظلمات اللي ظلموا الناس وكل شيء، هذاك المشروع هذاك مشى ومشى، بقى لا مشروع لا والو. بانهم ظلموا الناس في حقهم، حيدوا لهم حقهم اللي عندهم حق، حيدوا لهم حقهم. كتصور مركب شي بوثائق ديالها ما يثبت، شهادة ادارية، كتقول للقايد راه عندي حقي حانوت ريبتي واش شهادة ادارية عندي، تقول لها انت راجلك راه مستافد، ولكن هما بعيالاتهم ورجالاتهم داخلين مستافدين. شكون اللي عطاهم وشكون اللي حصاهم؟ بغينا كنطلبوا هاد الناس هادو شكون اللي عطاهم وشكون اللي حصاهم. وكنطالبوا من الفرقة الوطنية السلطة القضائية راه الملف شداتو، تعمق البحث ديالها في مشكل ديال السوق الصراحة، راه مشروع ديال سيدنا هذاك، بانه هاد الناس هادو ما جاتهمش غير على المشروع ديال الملك، بانه السيد الولي الله يخليه لنا، كنطالبوا منه يتدخل، بانه شو قلنا الملف راه هزو السيد الولي العقوبي. كنطالبوا من السيد الولي يعقوبي يدخل بهذا المشكل ديال السوق الصالحي، راه مشروع ديال الملك هذا. الا ما جاتكمش الغيرة نتوما عليه، على ما جات الغيرة هذه؟ بانه اللي جا بقى ينشر الفساد عندنا في هذه البلاد هذه ويمشي في حالاته. كهو دابا كمسؤول هو دا لي حقي انايا، فين بقى ندير الثقة دابا انايا؟ انا كمواطن دابا العمالة ما بقاش يجي لها الوثيقة ديالي اللي بغيت نعطيها لهم، خصني تعرف شنو فيها، عاد نسيني عليها. ما بقاش عندي الثقة فيهم، بانه مشروع ديال الملك ما احترموش، هذا احترموني انا كمواطن. الملف ديال السوق الصالح عطاه لهم باش يعطيو الناس التجار، ما عطاوش الناس برانيين. دابا الناس برانيين داخل لك المشروع، الناس اللي عندهم قهاوي ما هزوش قهاوي ديالهم، وكاين ناس تما عندهم خداو قهاوي ما عندهمش قهاوي. تقريبا باقي شي 36 تقريبا ولا باقي ما هزش حقها، عندها حقها، عندها حوانتها، وكتصور تما داخلين ناس برانيين والناس برانيين، وكتصور تما يا عيالات مستافدين اللي رجالتهم موظفين ما عمرهم ما كانوا معنا كاع نهائيا، ومستافدين تما في المشروع ديال سيدنا. انما هاد الناس هادو خرفوا الاوامر ديال الملك، هاد الناس ما بقاش فيهم الثقة في هذا الوطن هادو. حنا بغينا يحطوا معنا عاد تحقيق، عاد تحقيق، ما بغينا حتى شي حاجة، ما يبينوش شي حاجة اخرى، عطينا عاد تحقيق. حنا كان خلينا المسكينة، ما خلينا من عطينا، ما خلينا مشينا كسبنا، ما خلينا فين مشينا، اي بلاصة مشينا ليها. ولا شي واحد بغى يتجاوب معنا يقول هادو نشوفهم مالهم. شنا تعينا والخالي، جينا قدام العمالة نشوفوا هاد الناس شنو بغا يهديهم الله، ما بغاش يهديهم الله، بقات عقلنا وريح. المحل ديال المراة، الدور ديال المراة محصينا دي كل شيء فيه، بالخبرة ديالو بكل شيء، بسلعته بكل شيء مصور، طيحينو نهار عيد الاستقلال بسلعته ما بقات لا سلعه لا والو. ومع كاين عده حوانت اللي مشاو بسلعتهم بكل شيء، الان بقى الان معتقله عندهم، بقى الان عندهم شي فوريان ما عرفتين بلاصة، بقى الان كيشارجيو من 8 الصباح حتى 6 العشية، كيشارجيو الكاميو ديال البلدية، بقى الان عندهم معتقلين. ما عرفنا التلاعبات كيفاش كيديروا ليها. كتمشي عند القايد كيقول لك تسنى بلاتي، والله تا كاين، والله تا تدي، والله تا جاية، والله تا هادي. حنا محقورين، حيت علاش ما عندناش باش نخرجوا، ما عندنا ما نخرجوا. كاين اللي ما عندوش الحانوت خدا الحانوت، كاين اللي ما عندوش حتى بلاصة، عنده بلاصة. عندنا ارقام ديالهم. دابا حنا تواجهنا كنقولوا عندنا ارقام، دابا غنوقفوا ليهم نقول لهم ها الحوانت اللي ما كانوش، ها الحانوت اللي ما كانش. حنا عندنا بزاف المبررات. انا جيت لعند الناس المسؤولين اللجنة وهذه، قلت لهم الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، انما عندي العسل، عندي اركان، عندي املو، ما يمكنش ليا باش نجي شي بلاصة اللي فيها خايبة ولا شي حاجة فيها الريحة وفيها هذه. قال لي ماشي مشكل، قال لك اسيدي اجي عندنا العمالة. فعلا ملي جيت عندهم العمالة، ملي جيت عند العمالة اللجنة دخلوني، هي فعلا جبدوا ال plan. ملي جبدوا ال plan قالوا لي الرقم ديالك 154 مزيان بغيتي، واخا قلت لهم ماشي مشكل الدنيا هانيه، 154 اسيدي ما كاين حتى مشكل الدنيا ناخذو. قال لك تهبط معاه، تهبط اللجنة، تهبط القاعة، عفوا تهبط القاعة تصور معاه. قلت لهم ماشي مشكل نهبط القاعة نتصور معاه. ملي تنهبط القاعة هزيت القرعة بوحدي، ماشي هزيته مع الناس ولا شي حاجة اللي يبقى فيا، هزيت 21. مع كيفاش جيت هذا المحل؟ هذا المحل en face مع شوايه الحوت، ما يمكنش ليا باش نجلس انايا قدام الحوت، فهمتيني؟ ما نجلس قدام الريحة او اي واحد يجي يشوف. خاي الناس اخويا اش نقول لك، كاينين الناس المتضررين بزاف، اعداد كثيرة متضررين، كاينين اختي مختلف الضرر بزاف. فهمتي؟ بغيت نعرف انا الامناء، الناس ديال الامناء اللي بغيت نعرفهم انا كلهم استافدوا في المحلات مزيان. بغيت نعرف انا السوق بكل صراحة، هذا السوق هذا مشروع ملكي تقسم على جوج، حنا تنشوفوه بعينينا حنا الزيادة وخلق ديالنا حنايا في هذه السلعة هذه، هي تنشوفوا حنايا السوق هذا مقسوم على جوج، وحنا راه عارفين شكون اللي قسموا وعارفين الخروقات اللي تيديروه تماك، وكاينين الناس اللي برانيين اللي خداو.